صباح الخير واغش الواغشات، كراكو داير لاباس، كراكو داير الواغشات. نتمنىكم ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، بصحة جيدة ان شاء الله وطولة العمر. ايوا الواغشات تصبحوا تربحوا ان شاء الله يا سيدي ربي العزيز. ايوا اليوم الواغشات غادي ندخل الكوزينه. قال لك سيدي mon mari باغي الفخده ديال ال bébé، الفخده ديال ال bébé بغى يتعمر، بغى يتعمر. قلت له باش بغى يتعمر؟ هات برادي بلاتي باش غادي يتعمر الشيطان. ها mon mari الشيطان ها شنو بغى يتعمر. قال لي عمرية لي اختي هذاك الشيء اللي جبتو لك في الثلاجة بحال داك العام. قلت العام هاد شحال ما درتوش الورشات، ما كتبش عليكم الوقت ما عنديش وهذا الشيء اللي كاين. الوقت ما طلبتي الموجود وجدت لي كلشي مسكين، وانا غنمشي نديرو مع هذا النهار ونديرو خاطر. قال لي شحري لي صوتي لي شوية، ما يبغيش زعما صوت الخضرة اللي كاين. المهم شوفوا الورشات انا ما تقديش خضرة بزاف، المهم اللي كاين في الدار غادي نديرو وصافي. المهم ندير له خاطرو هاد النهار، ما عندنا ما غادي نديرو خاطرو، وحنا شكون غادي لنا خاطرنا؟ ما كاش. المهم الورشة تحية لكم كبيرة، وتحية للجداد اللي دخلوا عندي، وتحية للناس القدام اللي راهم معايا واقفين معايا. ونتمنى هذا الفيديو كثروا عليه ال like like like، ودوبلوا في الكومونتيرات، وبارطاجيو مع احبابكم مع اصدقاء ديالكم. الله يحفظكم الورشات، وتحية لكم. ها بلديه وعروبيه ودايره هاد القشابه، ما كيقولها قشابه ياه، ها هي باش ندير على خاطري انا بديك الطابليه شوية نوعو حنايا طابليه تتبراديه. وضنا ماشي الورشات، ونعطيكم هذا نقول واش غادي نعطيكم الورشات. ها نعطيكم يا اجمل الوردات عندي في العالم، الله يحفظكم. شحال كنموت على هادشي. بارديه هادي شتا بقى النور في اليدين، كان غادي يرميوها انا ما دشتش عليكم، وكتمدباله وصافي غادي تموت. ومشيت سولتهم قلت لهم واش غادي تبيعوها، قال لكم النور. وشو تبارك الله كيحيات ما شاء الله. يلا الورشات يلا تبعوني الكوزينة. شوفوا اللي عندها شي حاجة تحطها وتبعني، اللي عندها شي حاجة تحطها وتبعني الكوزينة. فهاد الشوميشه تدخل الكوزينة هاد النهار غادي نخليها ولا نديريها. والورشات بزاف الناس قالوا لي فاتحة في كومونتيرات ولدك باش مريض، ولدك باش مريض. الورشات غادي ندير لكم فيديو على ولدي باش مريض، وما هو المرض اللي فيه، وما هي الاعاقة اللي فيها اللي فيه هو مسكين وليدي، وما هو هم اللي عطاهني سيدي ربي. يعني غندير لكم واحد الفيديو ان شاء الله على وليدي، بقى شحال ما كان في commentaire كيسولوني على ولدك باش مريض، باش مريض، واش هذاك الشيء وراثي، واش عند حباب راجلك ولا حبابك. المهم هادشي انا كلشي غادي ان شاء الله نقعد ندير كاس قهوة وغادي كلشي نجاوب ان شاء الله. دوكا راكو حبابي، وانا ما بغيتش نبينوا الورشات ولا نهضر على ولدي بزاف، حقاش انا ولدي مريض ماشي مريض، ولكن ما بغيتش ندخلوه في زعما كنخليه الثقة وليدي مع هو صغير. ولكن كنتو كومونتات بزاف بزاف بزاف. انا غادي نقول لكم اول مرة باش مريض، وباش الناس اللي في الواتساب متابعين الورشات ديالي اللي واتساب ما عارفين ولدي باش مريض، سولوني في الواتساب قلت لهم ها ولدي ها ولدي. بصح الناس تبارك الله ما شاء الله اللي في اليوتيوب اللي متبعيني ومسانديني تحية لهم كبيرة ما عارفينش. وان شاء الله غادي ندير فيديو غادي نقول لكم ولدي باش مريض وها كيفاش ها كيفاش ها كيفاش. يلا الورشات تبعوني الكوزينة، تبعوني يا بلدي ويا بلدي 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 بلدي. يلا يلا تبعوا يلا الورشات، تحية لكم كبيرة، راح نموت عليكم الورشات. هاني درت الشامبينيون الورشات وشوية الثوم والبصله، بصله ونص حبه ونص زعما، وشامبينيون من هذا، وقطعته بالمقص باش يولي رقيق. ايوا دوك غادي نخليه الورشات حيت شحال مزيان، وغادي ندير البزار وغادي ندير الملح صافي شوية البزار، هاوي شوية بزار صافي، وغادي نحرك. وغادي نزيد شوية شامبينيون الورشات، غادي نزيد ولا من احسن ما نزيدش الورشات لحقاش غادي ناخذ بصله غادي تذوب وغتولي هي وياها زعما شامبينيون وبصله قد قد، حقاش غادي عاد نعمر حاجة اخرى عاوتاني. ايوا سبقتكم بهادي ونخليو هاد الورشات ونجيب المغلقة نغطيها باش تهود. وراكم معايا الورشات. نعطيكم هاد البوكي ديال الورده الوغشات اللي راكم متبعيني ومسانديني. الله يطول عمركم والله يخليكم ليا، وتابعوني الوغشات. غندير لكم واحد الوصفة واعرة وسهلة مهله، وراكم معايا. شميشه هاد النهار كالعادة شميشه. هم الوغشات هاني شحرت البصله، هاهي كي ولات بحال حمراء مع شامبينيو. البارح الوغشات هذا الرجل ديال ال bébé، الكرعين ديال ال bébé البارح الوغشات درت فيها الليم والقزبر ومعدنوس، ودرت فيها 9 دقيقة، ودرت زرعت قزبر يابسه، ودرت شوية تحميره والبزار وسكنجبير والثوم وزيت الزيت والوغشات، ورقدتها البارح. هذه راني رقدتها البارح باش نفهمكم، كتجي لذيذة mais بنادم يرقدها. دوك غادي نقبضها، غادي نديرها هنايا باش نعمرها ان شاء الله. شو كي جات هذه راقده البارح، هذه راها ديال bébé الوغشات، الكرعين ديال bébé ها هما ديال bébé. دوك هذا ما غاديش يترمى، هذا غادي ندير فيه، غادي المهم غنمشي نغسل يديا ونحط التليفون ونقول لكم اش غادي ندير. نكملوا الوغشات. هذا ما غاديش نرميه، اللي رقدت فيه الكرعين رجلين الفخده ديال bébé، هذا فخد ديال bébé. غادي ندير فيه على حسب القياس الكفتة الوغشات، على حسب القياس اللي غتعمروا به ال bébé. انا غادي ندير فيه هذا القياس صافي، نقص شوية لحقاش بحره. غادي ندير فيه البصله والاخر اللي شحرتها معاكم الوغشات شامبينيو. غادي جا فيها شوية العطريه، حنا نزيدو شوية ملح حقاش راها فيها شوية في ملح، نزيدو شوية بزار، غادي نزيدو شوية تحميره، وغادي نديرو زرعه القزبر يابسة، وندير شوية سكنجبير اي شوية، غادي شوية السودانية حار صافي، وندير شوية ضروري زعفران اي ملون شوية، والخرقوم صافي. ونخلطوا هاد التوابل هكا. تبارك الله كلشي عافية طيب. بغيت نشارك معكم وصافي الورشات. ايوا الورشات انا نديرو الصباح هذا، ها كلشي راكد. درت الماكلة ديال ديال حقا، جات الفرمليه الصباح، جات الفرمليه دارت له جوج ليباري مسكين وضرات، وجات مع 8 ديال الصباح. ايوا راهم راقدين، قلت لهم راقدين نوض انا نكمل شغلي، شنو نولي نقعد ندير في شوف هاد الورشات هكا. الورشات هذا غنحطها في الطابله باش غنقي هذا، راه انا نقيته. ها هي الورشات هكا، ديها عند الجزار هو اللي بني عليه العظم وخلالي ايه هكا. غادي نقبط الورشات بسم الله، غادي ندير هكا ونعمرو معاكم. وتبارك الله خيركم نتوما في داركم الورشات. الا بغيت نشارك معكم الحياة ونشارك معكم، ما تبارك الله كلشي راه عنده كلشي صافي. هكا الورشات غادي نحاولوا نبلعو، ضروري نحاول نبلعو حقاش وهكا انا غادي نبلع معاكم وراكم معايا. غنبلع بهذا الخيط ديال الماكلة هكا، بدا نشدو عاد بدا نسرحو نصايبو مزيان هكا برشات. المهم نبلعو راكم معايا. غادي نجيبو هادو عاوتاني ونقلبلعو هادو اللي محلولين الورشات هكا. هكا نبقى نبلعو هادشي كامل هكا باش ملي يطيب ما يتحلش كامل. المهم غنبلع وراكم معايا. المهم الوغشات راني قماطها قماطها واحد القماطه ما نقول لكمش. صافي غادي نديرو هاد ورق الزبدة في الصينية هكا. غادي نديرها هكا هكا مزيان الوغشات. وغادي نزيدو عاوتاني ورق الزبدة. ايه لا نجيب صافي. المهم الوقت جبت يازير ها هو نديروه هنايا، وورقة ديال سيدنا موسى باش تعطي واحد البنه. صافي نبلعوها قدامكم هكا هكا مزيان. من بعد عاد نديرو عليها بابي لامينيو. هكا قمطها بحال شي قمطي هكا نقمطها اختي هاك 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 هاك. عاوتاني نقمطو هاد الجهة هكا باش يطيب الوغشات وصافي. ها هو محمد امين حتى هو ناض. نوض نوض صباح الخير. مالك حبيبي مالك مال الكبيده ديالي مال الحبيبة ديالي مال العوينة ديالي مال. واخا سما ندير هذا ونعطي ولدي ياكل. هاني جاية نعطي ولدي ياكل حبيبي. المهم الوغشات هذا هو الشكل النهائي. دوك غادي نديرو في الفران صافي هكا باش ما يدير باش يطيب فيه الساعة الوغشات. نحز هذا هنايا. محمد امين ناض من رقادي ناض قال لي ماما عطيني ناكل. صافي المهم الوغشات هادو غادي نردهم. انا درت عاوتاني اللوبيا شعره باش حتى هي نصوتها مع هذاك الاخر. ها هو غادي ندير اللوبيا شعره غادي نصوتها. غادي هاد الكفتة غادي نجمعها صافي. غادي ندير بطاطا حتى هي غادي نحمرها في الفران باش تمشي مع هذاك ال gigot ديال ال bébé. وشامبينو حتى هو غادي نحمر نصوطيه ويمشي مع داك ال gigot. ولديديان دائما الماكلة ديالو ها هي كطيب الخضرة ديالو والحمد لله. دوك صافي الوغشات غادي نديرهم هنايا. غادي نهز هاد ال gigot حتى طيبوا بسلامه. سلم على الجميع ها gigot ها gigot سلم على الجميع. يلا بسلامه حتى نتلاقاو على والحرارة ديال فين راها هي ديال 190 الوغشات. وخليها طيب على خاطرها باش نعطي لولدي ياكل. باش نصايب هاد البطاطا ندير عليها التشرموله باش بحال تشرب. ما غادي داك الاخر البيبي غادي زعما يطيب وغادي ندير عليه هذا باش حتى هو يتحمر. وغادي نكمل معكم هادشي وراكم معايا الوغشات. صافي المهم كالعادة القهوة الوغشات راني كندير الغدا ومازال ما شربت قهوة كنشربها بوقفيه. المهم نديرها قدامي ولا والو. البطاطا الوغشات راني غسلتها مزيان. شوف غسلتها مزيان بالحبيله ديال المواعين غسلتها وخليتها بالقشور ديالها. وغادي ندير فيها فلفله حمراء والقزبر يابس مطحون والبزار والملح والزعتر. نحكوها هكا بين يديا. الزيت زيت الزيتون انا ما عنديش زيت الزيتون وخصني ندير فيه la moutarde وما عنديش la moutarde. درت المهم داكشي اللي عندي في الدار زائد زعفران ممكن نقلب ونشقلب. والثومه راني حكيتها ها هي حكيتها. دوك غادي نخلط هذا الخليط مزيان. صافي غنخليها الورشات باش يشرب هذاك العطريه مزيان حتى يطيب ال gigot ونديرو حتى هو في الفران يطيب. ها هو نخليه هنا ونخليه هنا مع هذا. صافي المهم غادي ناض مرقاد الورشات. غادي نوض غنحميلو هذا المسمن. ها هو انا جبتو الصباح. القهوة غادي نحميها له حتى هو يشربها. وهذا صافي علاني يطيب، باقي له والو، باقي له شوية ان شاء الله نكمل هادشي يا ربي وراكم معايا. وتبارك الله كلشي راه يعرف يطيب، غير بغيت نشارك معكم وصاي. الوغشات غادي نصوطيو، عاود نصوطيو الخضرة الا بغا سيدي ربي العزيز. نديرو شوية الاخر، خليها تحمى باش نديرو شوية زبدة وسميتو، ودرت شوية قزبر ومعدنوس والثومه شوية العطريه غير باش نصوطي وصافي. غادي نصوطي الاخر اللوبيا الشعرية، شعره كان اللوبيا الشعرية اللوبيا الشعرة. وغادي نديرو هذا، المهم خليه يحمى مزيان الوغشات، يحمى مزيان الوغشه. وهذا راه يطيب، ها هو راه غادي يطيب. البطاطا راني درتها هنايا، ها هي الوغشات، شتي البطاطا درتها هنايا، وهذا راه يتحمر صافي، درتو شوية يتحمر. هادي شوية زبدة، هادي جا ما بقاتش، غير صوتي وصافي، صوتي في الوسط صافي. البطاطا درتها في الفران، يعني ما عرفتش نصوتيها، يعني غادي يقدمي. غندير شوية هاد العطية اللي وجدتها، وغادي نرمي فيها هاد اللوبيا، نحطها مزيان. شوميشه ياك قلع قلبي شوميشه. باقي شامبينيو تنكمل صوتي هذا وصوتي شوية شامبينيو. وهادشي اللي كتب ربي وهادشي اللي كنشاركو معكم الورشات. هذا هو الغدا ديالنا. والورشات صافي كملت اللوبيا ها هي. تبارك الله هاد المقله واعرة، والله ما خسارة فيها فلوسها. شتي فلوسها الورشات، والله ما خسارة فيها. كاين شي مقلات يكونوا واعرين حتى حاجة ما تلصق فيها، والله الا قولي عاد جديدة. صافي هذا راه كمل، باش نجيب واحد اخر عاوتاني. la poubelle ضروري خصني نجيب ديما حاجة بال double، حيت نعرف تكمل لي كنساها. وانا الزبدة كتعجبني ما كناكلهاش، غير كنها كنطيب فيها. هيا نصوتيها، هي درتها هنايا. والمقله باش تغسل الورشات غادي تغسل حتى بالمعالق. ديما الورشات ديروا معلقه ديال الاخر ديال اللوح حسن. صافي غندير هادشي اللي بقى، وغادي نصوتي هذاك الشامبينيون اللي بقى لي. ها هو غينرمي دابا نصوتيو مع هادشي. واحد الريحة كتطلع يا سلام، والله الوغشات كتطلع واحد الريحة ما برديه وكتطلع هاد الريحة. قلع قلبي يا قلع قلبي يا قلع قلبي. هو الوغشات شحال هذا وراكم معايا. الوغشات ها هي. وما مرة كنت ندير شوية الماء باش ما تحركش. شكون جات واعرة الورشات، وغادي نحطها هنايا. هذا صافي. البطاطا راها تحمر، ها هي الورشات راني درتها تحمر مزيان باش نحطها حتى هي. وراكم معايا. صافي الورشة تبارك الله ما شاء الله جات واعرة واعرة. غادي نقلع هاد الصينية. ورشات هاد الزيت اللي بقى هنايا، ها بقى الزيت نديروه هنا شوية. ها غادي نحل هاد الورشات، نقلع لها هاد الخيوط. ولا درنا لها هاد القميطه ديال الصح ما تبوجي لا هاك لا هاك. غادي قلعت لها الخيوط، ها هما الوغشات، غنحلها قدامكم وحاميه. شوف تبارك الله الوغشات كي دايرة. شوف نقلعلو هذا، شوف الوغشات، شوف جواعر هائل هائل، وما خصوش يطيب مزيان مزيان. قالك اللحم والدجاج يطيب مزيان، لا هما راه جا هكا. انا غنبدا نقسمو هكا، نجيب شي حيه حقاش حامي، ما نقسموش كاملين اللي ناكلوه، المهم يبقى هنايا هكا. صافي والوغشات صافي، البطاطا طابت، غادي نديرها لهاد الجهة هكا، نديرها لهاد الجهة. انا ديرت انايا جات واحد الريحة في البطاطا الوغشات. غادي ندير اللوبيا، انا ولدي ما ياكلهاش ولكن ماماري وانا ناكلوها، ولدي يبغي بطاطا. غندير الشابين. يعجبك ابو حمد امين؟ والله عجبني يا اختي، ولدي راه ولا يعجبو، ما كانش يعجبك يا وليدي. ما عجبنيش شامبينيون. شامبينيون وهذا هو بغشات الشكل النهائي. انا وليدي وماماري، نتمنى ان شاء الله الفيديو يعجبكم. صافي غنجمع ليه هاد الخيوط. ماشي كنت نطيب الوغشات، كنت نخيط ونفصل. والله الا الوغشات. هذا هو الفيديو ان شاء الله، ونتمنى ان شاء الله يعجبكم. ها هو شوف تبارك الله جا هائل وجا واعر وكل شيء، وكيديروا فيه واحد la sauce يطيب زعما واحد la sauce، ولكن ماماري ما كيبغيش هذاك la sauce بزاف، قال لي خليني هكا ناكلها، قال لي كلشي في الفران، وقال لي بالبطاطا وشابينو هكا بغا ياكلها. donc صافي غادي نمشي نتحي عليه انا، بعدا ندوق قدامكم الوغشات. انا ما نديش الفرجيطه والموس، انا ندوق بيديا. بسم الله. واعر قمة. جا هائل. انا تنخرج ما غاش ناكل فيه. ايوا الفرشيط حقاش هذا تبارك الله خضرة صحية، وهذا في الفران عاوتاني صحي، وكلشي زعما صحي في صحي في صحي في صحي. نتمنى ان شاء الله الفيديو يعجبكم الورشات، ونموت عليكم، والله يخليكم بارطاجيو، والله يحفظكم. ما تدوش على هاد التريكو الورشات، انا كعارفه الحاجة اللي كاينه كنبان بيها، ما غاش نقد ندير مكياج ودير وصايب شعرك ولا. انا اللي لقيتها هي، لقيت هذه درتها، اي شي حاجة لقاها ونديرها. انا غادي الحمام. الورشات كيف كنت بهذه ديال الحمام، ايه حصلها. يلا ورشات تهلاو في راسكم حتى نتلاقاو ان شاء الله شي فيديو، ونتمنى ان شاء الله بارطاجيو الفيديو، ديروا like ودوبلو كومونتيرات باش الفيديو يطلع ان شاء الله ويبان لوجهكم بحالكم نتوما. واللي بغى يجي عندي يدخل عندي القناة مرحبا به، والف مليون مرحبا. ديما فاتحة عربية وبلديه، وما نتبدلش، نبقى هكا حتى نموت واخا نمشي لاخر الدنيا. والحمد لله. كي قالك ما تبدل حاشاكم، حنا كنقولوا ما كتبدليش الزوبيه. انا ما نتبدلش على خوتي، وهذه هي فاتحة مسكينه بلديه، واللي كتب ربي كنقسمها معاكم. واخا ندير غير البيض المسلوق، ياكل وغشاتي البيض المسلوق ونسلقها معاكم. المهم ما نغبطش عليكم في اليوتيوب، وكنحاول زعما ننوع، مرة نخرج، مرة ندير ménage، مرة كوختا، كنحاول. ونتمنى ان شاء الله الفيديو يعجبكم. السلام عليكم، bye bye، حتى نتلاقاو يا ربي. نتمنى ان شاء الله تدعموني الوغشات، ما بغيتش فلوس، غير لايكات لايكات لايكات، وبارطاجيو الفيديو. الله يحفظكم والله يستركم. والتحيه من طنجه للقويره، وتحية للناس الجزائر والناس المغرب، وتحية للناس تونس، وتحية للناس اللي كيبغيو فاتي وجده، وتحية للناس اللي كيصونوا لي في التليفون ال privé. كنضحكوا كنضحكوا صراحة الوغشات كيصونوا لي شي ناس تبارك الله بحال وجهكم، وكنشيخو ونضحكوا ونلعبوا. واش بحال في commentaire تقول فاتحة كنفرح ملي كتحطي الفيديو ديالك، كنتسنى فوقاش تحطي الفيديو. ها اختي انا حطيت لك الفيديو، يلا يلا بارطاجي مع حبابك ومع صحاباتك، ولا لقيتي مول الحوت عطية لهم، والبطاطا عطية له، ولا هكا واحد الفاتي وجده راه عندها اليوتيوب تبعوه. يلا ها انا حطيت لك، وانا كنحط لك، انا كنحاول نحط شوية بكري، انا 3:30 غادي نمشي ناكل، ما نكذبش عليكم ناكل عاد نمشي نحطوا الورشات. يلا نموت عليكم حتى نتلاقاو ان شاء الله شي فيديو. السلام عليكم، ما سخيتش بكم ديما. I love you I love you I love you.